هوشتي انا اتحمل مسؤوليتها. اي. وارتقب بيها شعراء واللي يختار علي الله ومحمد وعلي وياه. ان شاء الله ما تغير. انا اخص سيد لؤي. اي، بس وسعوني وسعوني. انا صور سيد مالك. سيد لؤي. ايدك ايدك، خطوة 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 خطوه. لا، ما صور. اريد اسولف مالت الله وعلي، خل تزعل الوادم، عالزعل متعلمين. اريد اسولف مالت الله تزعل الوادم. وعلي خل تزعل الوادم، عالزعل متعلمين. احنا ما عندنا محنة، عود اذا ماتوا ربعنا لي يهدى المهدي. ارد اسولف مالت الله وعلي خل تزعل العالم، عالزعل متعلمين. سيد لؤي، احنا ما عندنا محنة، عود اذا ماتوا ربعنا نجي هدال محدلين، ولابسين اسود عليهم وبالشفات منقبين. لكن ارد اسال سؤال الحاضرين السامعين الغايبين، لكن ارد اسال سؤال الحاضرين السامعين الغايبين. شهور بالمستشفى نايم، ما حد يمر على بيته بس ابو قلب الحنين. اما هذا الزلمة، هذا الزلمة لحمي. شهور. لحمي. شهور شهور بالمستشفى نايم، ما حد يمر على بابه بس ابو قلب الحنين. لكن ارد اسال سؤال السامعين الحاضرين، شهور بالمستشفى نايم، ما حد يمر على بابه بس ابو قلب الحنين. ياهو منكم مرة، ياهو منكم مر على بيته بحياته وشاف ولده ايش عايزين؟ انا اقول لك الشعراء، نسولف مالات الله سيد لؤي، نسولف مالات الله، باكر بيا وبيك تصير. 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 وسعوني وسعوني.